وهاي أطيب كوكتيل شقف. عندي هون 4 حبات فريز قطعتهم، بدي احط فوقهم عصير بردقان صغيرة وبدي اخلطهم مع بعض. صار جاهز عصير البردقان مع الفريز. عندي هون حبة افوكا بدي اضيف لها معلقة ماء ورد وبدي اخلطهم. وهاي الافوكا بعد ما طحنته بدي اضيف عندي الفريز، تفاح، موز، بدي اضيف عصير البردقان والفريز. رح احط عندي هون شرايح الكيوي، بدي اضيف عندي هون القشطة، وهلا رح اضيف الافوكا، ورح اضيف عندي هون مانجا، رح ارجع اضيف قشطة، هلا بدي اضيف كريم شانتيه، شوية مكسرات، كوكتيل شقف صار جاهز عنا. إذا عجبكم الفيديو يا غوالي لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة، بشوفكم بوصفة جديدة.